السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم تيفي. نتمنىكم تكونوا جميعا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. اليوم غادي نقدم معكم وصفه اللي هي صحيه رائعه لذيذه بزاف بزاف، والاهم من ذلك انها اقتصاديه وبدون لحوم. اذا نبداو على بركه الله بالمكونات وطريقه التحضير. فعندنا هنا العدس، عندي زلافه عامره بالعدس، وعندي خضيره كيف كتشوفوا، عندي خيزو، الكورجيت ولا القرعه الخضراء الكوسه، وكذلك عندي القرعه الحمراء. اذا بالنسبه للعدس انا خديت معكم باش تعرفوا يعني بالضبط شحال درت، باش تشوفوا ان شاء الله الكميه اللي غادي يعطيني في الاخر. فهنا عندي زلافه ممتلئه بالعدس، تقريبا واحد 400 غرام زلافه عامره بالعدس البلدي. وعندي هنا جوج خيزويات، ثلاثه ديال القرعه الخضراء. هنا القرعه الخضراء شويه صغيره، شي علاش خديت ثلاثه، اذا كندير جوج خيزو، جوج قرعه خضراء، وشويه القرعه الحمراء. ممكن تزيدوا اي نوع من الخضر كتعجبكم. اذا شي مرات كندير حتى بطاطا الدراري كيبغيوها، ولكن صراحه افضل الخضر اللي كيجيو زوينين بزاف مع العدس هما هادو: القرعه بالانواع ديالها بجوج، الخضراء والحمراء، وكذلك الجزر كيجي رائع ولذيذ بزاف بزاف في هذه الوصفه هذه. اذا شنو درت؟ فهنا قشرت الخيزو. بالنسبه للقرعه الخضراء ما كنحيدش لها القشره، دائما كيف كتشوفوا في الوصفات ديالي غير كنغسلها مزيان وكنحيد ليها هكذا هذا الراس ديالها. الا كان فيها شي ضربه ولا شي حاجه اللي كنحيد بلاصتها، اما الباقي ما كنحيدوش، يعني القشره ديالها راه مفيده وزوينه بزاف. غير الاساسي هو انكم تغسلوها مزيان. بالنسبه للخيزو فقطعوه بالشكل اللي بغيتو، الشكل اللي حب خاطركم قطعوا به، قطعوا دوائر، قطعوا مربعات، قطعوا اللي بغيتو. ممكن كذلك تزينوا التقطيع، لان الشكل اللي درتو كيبقى لكم في الاخير كتحطوه وتمتعوا به. فانا كنقطع هكذا بهذه القطعه هذه، كيعجبني بزاف الشكل ديالها في التقطيع. اذا فقطعت بها بحال هكذا. اذا غنبدا بالخيزو هو الاول، هانتوما غتشوفوا علاش، والخضره الاخرى غنخليها بلاتي. اذا غادي نقطع الخيزو حتى نكمل الكميه اللي عندي كامله. وكيف شفتوا معايا بالنسبه للعدس راني نقيته وغسلته، اذا ما كنرطبوش، غير كنغسلو مزيان وكنصفيه، كنحطو هكذا فواحد الشبيكه يتصفى صافي. ومن بعد ما نكمل خيزو احنا غادي نبداو الطبخ ديالو. اذا غادي نجيبو كوكوط، ممكن طيبو كذلك في الطنجره، غير هو الكوكوط يعني الكوكوط كتسرع علينا الطبخ، وكتعرفوا حتى القياس اللي كديروا لان ما كينشفش بزاف. اذا غادي نجيبو واحد الكوكوط وغادي نديرو فيها العدس من بعد ما غسلته، نديرو فيها كذلك خيزو المقطع، ونديرو واحد 3 الفصوص ديال الثوم. اذا بالنسبه للثومه من الافضل تكون الثومه الحمراء، كتكون زوينه ومجهده، يعني الفوائد ديالها عظيمه جدا. اذا درت 3 الفصوص كبار، ممكن تزيدوا الكميه. اذا انا فرغتهم في الكوكوط، فغادي نضيف لهم الماء. بالنسبه للماء ما كنضيفش الماء الغليان، ماشي الماء المغلي، كندير غير الماء من الروبيني، الماء عادي من الروبيني. انا غالبا كنديرو بالعبار. دابا غادي نعبر معكم كيف كيطلبوا مني دائما الاخوات، نعطيهم المقادير يعني مضبوطه باش ننجح معهم الوصفه. اذا فهنا غادي ندير 3 زليف عامرين ديال الماء بارد من الروبيني مع زلافه ديال العدس كيف شفتوا. صافي درت واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون وغادي نحطها فوق النار. اذا غادي نسدو الكوكوط ديالنا وشعلت النار كيف شفتوا، نار متوسطه، وخليتها طيب. هنا عندي العدس البلدي. الا عندكم العدس العادي داك ديال كندا اللي دغيا كيطيب، يعني ما نخليوش المده كامله اللي غنخليها انا دابا. انا غنوريكم شحال خليت وانتم ما غتخليوش المده كامله. غير هو من الافضل يعني اللي بغى العدس صحي يشري العدس البلدي، واخا كيعطل شي شويه ولكن راه زوين رائع. وبهذه الطريقه اللي غادي نوريكم راه ما كيشدش نهائيا الوقت في الطبخ. اذا ما كنديرش الملحه وما كنديرش الماء طيب، لان الا درتو الماء طيب ودرتو الملحه فكيعصى، ما كيطيبش مزيان. ويعني شي مرات يعني دوك اللي كيقليه ولا كديروا مطيشه ولا، فبهذه الطريقه العدس غياخذ معكم مده اللي هي طويله في الطبخ. اما بهذه الطريقه اللي كندير يعني ديال ديروا هكذا مسلوق بالخضيره ديالو بزويته، فكيجي رائع وزوين بزاف بزاف ولذيذ، وكيحتفظ بالعناصر الغذائيه ديالو كامله، وما كنضيعوش فيه نهائيا الوقت يعني في الطبخ بسرعه كيوجد لينا. اذا درت فوق البوطه وجيت نوجد معكم خضيره اخرى. اذا فخديت القريعه اللي عندنا وقطعتها معكم بنفس الشكل اللي شفتوا معايا في الاول. اذا كنقطع رقيقه لان غنضيفها حتى الاخر، دغيا غادي طيب لينا، ما كتاخذش هي اصلا الوقت كيف كتعرفوا، يعني في كسكسو ولا في كل شيء كنخليو دائما القرعه حتى المرحله الاخيره باش كتبقى لينا قابطه في راسها، يعني ما كتذوبش. اذا كيف قلت لكم التقطيع كيبقى عندكم الاختيار، تقطعوا بالشكل اللي بغيتو. اذا فانا قطعت الخضيره الاخرى اللي عندي، وغادي نوجد كذلك الصلصه اللي غادي نرافقها مع هذا العدس هذا.
فهاد الوصفة كتجي زوينة ومتكاملة، فيها كلشي، فيها الخضرة، فيها القطاني، زوينة لذيذة، غادي تحماقوا عليها الا جربتوها. اذا فهنا غادي ناخد واحد المطيشه باش غادي نوجد لاصوص. عندي هنا مطيشه وحده كبيره شي شويه، فغادي نحيد لها غير ديك النباته اللي الفوق، وكيف كتشوفوا كنقطعها بالقشره ديالها بالزريعه، ما كنحيد منها حتى شي حاجه، غير كنغسلها مزيان. دائما كنأكد عليها ان القشره ديال المطيشه راه مفيده بزاف بزاف، الفوائد كلها مجموعه تما، غير هي كتكون مداويه، يعني غسلوها مزيان الا بغينا بالقشره ديالها. اذا غادي نوجد الصلصه مره واحده فيها التوابل، فيها كلشي، باش بلا ما نبقى يعني نخدمو بزاف د المرات مره واحده، يعني شغل المعكازات واللذه يا سلام. ها نتوما غادي تشوفوا، يعني ما توقفوش نهائيا في الكوزينه. اذا فدرت هنايا واحد ربع ملعقه ديال الفلفل الاسود ولا الابزار، درت واحد نصف ملعقه ديال الكمون، معلقه صغيره عامره ديال الملح، وغادي نزيد مازال شويه لان هذا ما غاديش يكفي في الزلافه كامله ديال العدس. درت واحد نصف ملعقه ديال القزبر يابس الا عندكم، الا ما عندكمش ماشي مشكل، اصلا غادي نديرو القزبر ومعدنوس. وكذلك درت واحد نصف ملعقه ديال الكركم ولا الخرقوم بلدي، وواحد الملعقه صغيره ديال التحميره ولا البابريكا. التحميره كيف كتشوفوا عندي راه ما فيهاش لون احمر بزاف، لان التحميره البلديه الحقيقيه يعني اللي كتكون صحيه وزوينه واخا اللون ما احمرش بزاف. صافي وطحنتها مع واحد جوج معالق ديال الماء. انا صراحه كنطحنها بلا ما، غير باش ننزل داك شويه د العطريه اللي بقات ليا، فدرت معها واحد المعلقه هكذا ديال الماء ونزلتها. المهم نتوما الا الميكسور هكذا ما كطحنش مزيان، فممكن ديروا واحد المعلقه جوج ديال الماء وطحنوا. صافي هي من بعد ما طحنتها، شوفوا معايا الصلصه فكتجي جاهزه في لحظه، يعني غير واحد الضغط هكذا في الميكسور، فها هي مطحونه في الخلاط الكهربائي اللي كنخلطوا فيه العصير. صافي دابا غادي نضيف ليها هادشي اللي باقي ليا، وحنا كملنا. ضفت واحد الملعقه ديال القزبر ومعدنوس مقطعين، وضفت كذلك واحد الملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، معلقه ولا جوج. دابا حليت الكوكوط من بعد ما دازت 20 دقيقه بالضبط. اذا هنا عندي العدس البلدي كيعطل شي شويه، هذا علاش خليته 20 دقيقه. اما الا عندكم عدس ديال كندا فقط نصف المده 10 دقائق ونحلو عليه. 10 دقائق بالضبط، ما كنزيدش عليها، وكنحل باش كندير الصلصه والعطريه وهذا الشيء، وكنخلي واحد 5 دقائق اضافيه. اذا هنا كيف شفتوا معايا العدس البلدي فخليته 20 دقيقه وحليت من بعد، فدرت ليه العطريه الاخرى، درت واحد الفلفله حاره اللي كيبغيها. ما كنديرهاش في الاول باش ما كتطلقش لنا الحار، يعني الدراري الصغار وهذا كنخليها حتى لهاد المرحله الاخرى، وكنخليها غير الفوق، اللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش، ولا ممكن تشويوها باش ما تحررش للدراري. صافي ودرت الصلصه كامله. الا بان لكم نشف شي شويه ممكن تزيدوا الماء. اذا فانا زدت غير واحد ما كاملش نصف ملعقه، نصف زلافه، كيف شفتوا الزلافه بقات فيها لاصوص، فعمرتها ودرتها ماشي كامله، درت معها منها غير واحد النصف، يعني المجموع درت 3 زليف ونص ديال الماء. صافي وانا عاودت سديت الكوكوط وخليتها فوق النار، غنخليها بالضبط 5 دقائق. اذا من بعد 5 دقائق فكنحل الطنجره ديالي. ها نتوما كتشوفوا كيف لقيتها، فكنلقى كلشي طاب. كنحيد غير هذيك الفليفله باش ما كتطلقش ليا الحار، كنحيدها لان الدراري ما كيبغيوهاش وكيحماقوا عندي على العدس، خصوصا هكذا بالخضره. يعني الخضره ما كيبغيوهاش في اي حاجه، كيبغيوها غير في الشوربات، في الصوبه وفي كسكسو وهكذا. اما في الطاجين وداكشي ما كياكلوش لي بزاف الخضره، لهذا كنوع، كنحاول ما امكن كيف شفتوا كندير لي غراتان بزاف، كندير شوربات، يعني اي حاجه اللي كندخل فيها الخضر، يعني باش نعطيو ولاداتنا واحد الغذاء اللي هو متكامل. ندخلوا ليهم فيه الخضر، ندخلوا كاع الحوايج هكذا المفيدين. اذا بعد ما حليت الكوكوط يعني كنذوقوا الان باش كنصحوا الذوق، الا خاصها اي حاجه كنضيفوا. فدقت لقيت شويه ناقص الملحه، زدت واحد نصف ملعقه صغيره ولا اكثر شويه ديال الملحه، حتى جاتني هي هذيك بنينه وزوينه. صافي وكنخليوها يعني على حساب نتوما شنو بغيتوا. الا كنتو غتقدموا ديك الساعه خليوه نشف غير واحد شويه، لان العدس كيشرب، غير غطفيو عليه غادي تلقاو انه شرب وتجانس ولا هو هذاك. وإلا غادي تغطيو عليه هكذا وتخليوه على راحته بين ما وجدتو شي حويجات اللي باغيين، فتخليوه بشويه د الماء ديالو. اذا انا طفيت عليه كيف شفتوا معايا، وغادي نقدموه هكذا بالصحه والراحه. شحال ما خليتو، الا خليتو غير واحد 10 دقائق حتى كيتجانس مع بعضو، راه كيشرب، وخاص خليو فيه شويه د الماء. اذا انا كيف شفتوا خليت فيه غير هادشي ديال الماء وحطيته هكذا نيشان وهو سخون، يعني ما فيا ما يبقى واقفه في الكوزينه. فكملت غادي نصور معكم نيشان، لان داكشي الاخر اللي باغيين نوجدو راه وجدته وطفيت عليه الفران. اذا ها نتوما كتشوفوا فغديوه اللي هي زوينه بزاف، ممكن تكتفيو باغي هكذا بوحدها. اذا انا درتها ودرت معها الحوت في الفرن
سبق لي شحال مره شاركته معكم، هذا علاش ما صورتوش. فدرت الحوت، انا ما كنقليش، غير درتو هكذا في الفرن كيجي مقرمش وزوين بزاف، غير في الطاوه هكذا مدهونه بواحد القطره ديال الزويته، وكندير الحوت وكندخلو للفرن. فها هو الخبيز اللي وجدت كيف شفتوا معايا، خبيز بالقمح الكامل، وكنقرصوا بالنخاله فكيجي شهوه منه صحي وزوين ولذيذ ما تشبعوش منه. وبهذا الشكل كنكونوا قدمنا لافراد اسرتنا يعني واحد الغديوه اللي هي متكامله صحيه لذيذه وزوينه بزاف وبدون لحوم، يعني ما كنكثروش نهائيا من اللحوم. كنعوضوها بالاسماك يعني اي حاجه بغيتو، فواكه البحر، الدجاج البلدي مره مره، يعني شي حويجات اللي هما زوينين وصحيين ولذاذ بزاف بزاف. ولا شي مرات غير الخضر هكذا والفواكه بدون لحوم، يعني غير نعرفوا كيفاش نطيبوهم وكيفاش نمتعوا بهم وليداتنا، يعني باش نحبوهم في الخضر. اذا هذا هو فيديو اليوم، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه.